تعرف ايه عن فريق سياتل ساوندرز الامريكي اللي هيلاعب الاهلي في المباراه الجايه في كاس العالم للانديه؟ لو ما تعرفش عنه حاجه تابع الفيديو ده عشان هنقول عنه كام معلومه. الفريق ده اتاسس سنه 1974 لغايه سنه 1983 وعيد تاني تاسيسه في 2007. قدر ان هو يفوز بدوري ابطال الكونكاكاف بعد تغلبه على بوماس اونام المكسيكي 3-0، وبكده يصبح اول فريق امريكي يحصل على البطوله في نسختها الجديده اللي بدات في 2008. المدرب بتاعهم يعتبر واحد من اساطير النادي، كان لاعب وبعدين مدرب مساعد بعدين اصبح مدرب الفريق. في 15 سنه قدر ان هو ياخد دوري الامريكي مرتين وقدر ياخد بطوله الكونكاكاف. اما منذ تاسيسه من سنه 1974 قدر ان هو يحصد 8 بطولات. ترتيبه بقى في الدوري الامريكي الموسم ده لا ضايع، هو في المركز ال11 من اصل 14 فريق، احرز 47 جول واستقبل 46 جول في 34 مباراه. الفريق يعتبر صايم عن الفوز من 11 سبتمبر 2022، لعب 6 مباريات، خسر في 3 وتعادل في 3. في اخر 20 مباراه ليه خسر 11 مباراة وتعادل في 4 وفاز في 5. الفريق بيلعب كرة حلوة بغض النظر عن الترتيب بتاعه في الدوري، بس برضه في الآخر الفريق ده لأول مرة يوصل كأس العالم، فما عندوش ربع خبرات النادي الأهلي. فالأهلي الأحسن، الأهلي الأفضل، لازم يستغل الفوز الكبير على أوكلاند سيتي، لازم يستغل خبراته ومهاراته علشان نتفرج إن شاء الله على مباراة ممتعة للنادي الأهلي أداء ونتيجة، وإن شاء الله نقابل ريال مدريد في نصف النهائي.